السلام عليكم ورحمة الله. عندي نصيحة صغيرة لبعض أخواتي. حاولي أنه تكسبين الشخص اللي تحبيه من غير عناد. يعني أكثر شغلة مشهورة بها البنات هي العناد، وأكثر شغلة ينفر منها الرجال العناد. يعني طول ما أنت تعاندين وطول ما أنت تحاولين أنه تفرضين نفسك، أنه ما بيها شيء أنه يصير تفاهم بيناتكم، حلو التفاهم، بس من يظل هو ميبس راسه وانت ميبس راسك لازم واحد منكم يطر يعني. وهذا الشيء يعني يكون من جانب المرأة، لأنه هي تكون يعني قلبها حنون، أنه ما تحاول أنه تخلي هذا الإنسان اللي تحبه ينفر من عندها على مود موضوع العناد. يعني كل شيء يجي بالتفاهم حلو، لأن أنا دا أشوف أنه ما شاء الله يعني أكثر المشاكل اللي دا تصير بين أي اثنين مرتبطين موضوع العناد، أنه هي تعاند وهو يعاند، هو يريد يفرض نفسه أنه هو رجال، وهي تريد تفرض رأيها أنه حقوق المرأة، وهو الاثنين صح، الاثنين موجودات، بس لازم واحد منكم مثل ما يقولون يكسر ويجبر. السلام عليكم.